أمر الشيعة تعدى حتى وصل إلى الأطفال الذين لم يبلغوا الحلم. بعد أن قام الشيعة بالتدبير وضرب رؤوسهم بالسيوف وظهورهم بالزناجيل، قاموا بفعل هذه الأمور مع الأطفال. طفل كتفوه ومسكوه وأخذوا يضربونه بالسيف، ويستغيث ولا مغيث، ويبكي ولا أحد يفكه من أيدي هؤلاء، بل سنرى أن والده هو الذي كان يمسكه من أجل أن يضرب بالسيف على رأسه في محرم. حتى الأطفال لم يسلموا من هذه الشعائر، شعائر حسينية أم وساوس شيطانية.